سلام سلام كرات تخاتلت channelنا كونا بالchannel بدحن مصاخم نايلوم فيديو حزلكم مصي زلخو واغا بقع الطيلن او كتما مقاله ايو هزر كولو اب عيدر كعيدر يزلخو كاب لعلك سب استحت واغا ناي بقعنا طيلن حزلكم مصي لخو ذا فيديو زي لايك بمغبار نا خالي سب كبصخا شير بمغبار زلخم عينت فيديو كنصحلكم اب كومنت كتصحفونا تخليكم هزي نبذا فيديو قبلكم سلام ده سلام ده خما وعيكم ايش مجمر اسمكم نقرنا هاي السلاسي بال ايش هاي السلاسي ايش اوزي رخناكم هنا اباقي كتشطيكم هازنا اباقي خندي كابتنا اس جميركم حساب العالم مالت اباقي ما خلاي كاوشم وانت سقعت شحندنيو عبيتو انت ملعاوي عصرت حدا سقع عصرت حدا حمشي سقع عصرت غلطني عبيتي كم تريم الغازياتو مالتي كم لزياتو مالو عصرت غلطي وصحو ما خلاي كنشم وانت شو زي تايتو عويدي زي عوي وزي تعويزي مالتي ماشي يتكسر دخل عليه تقرنا ساكن عاوزي من عويون عبيتون الدوله ما تزغريكم زي خمس زيات مالو عصرت غلطي وصحو ما خلاي كنشم وانت شو عتي حمشي وني ويا تو الناس واغا نديكم دي نا شو عتني وناس لو الذي نوري الذي اتمنى نا شو عتني وريا زوجني نا شو عتني زوجني ما زي ما أخلاي رأيه ما أخلاي نزيون ناشم منتي حمشتين نتشعنتني ما أخلاي ايش كاب متعدي من المصهزي زيهم كاب دسير مصنيو خاصو المصنيو كاب دسير مالت هو او كثير مصنيو هذا افلالني ومدي افلالنيو تفلالي انتي وما انا دسيت خوينو ودا اسغال بصحيهم مقارت خوينا يصينا عدنا يصيد ومقار مقر له يصيو زي قلنا يبزح سغاين بزح مقر له يمسلني اوكي ايش تومنا دسي دي خبرو تومنا صبي اين ميم ناصبي الخبر ناصبي الخبرنا هو ناصبي الخبر اوكي ايش كاب بالحلف النور ودا عمت اذا حدش عمتي اني بتعمل قانسني هذه قانسني قانس هذه واقع اني صبوني هذه اوكي ايش طعم قنجيني هذه حداقه قنجيني ايش ادراش خابي كرخم شاوزي حيدريه عيدر زي اخو مالت ودا عمت سو هو كل شيء عاوزي انا وسقول تروح تنقنا تقول زي رشعت 10 حمشتي 4 10 4 5 حمشتي ايش يغني لنا وريشي الغلاتنا يغني الناش شو صدامت شي الغلاتنا مجمريا اسمك فالطني مو قدس من تبال قدس أدرة ادما خاندي حسرتالتا اللي مشات كم ما جمرها اي خلت عمت غزا قبري قلت عمل شي تخا زينا بيتسب طيل تفريون بعلهم دو هاي نغزم بنشطنكو غزش كمت عدي من طيلات في نرا عدايح كل عديما كل شو طيله ودامتهم لو صحت فلتها او دامت هذي كاب هزواغا كابتلنا اسواغان تما اخلاي واغان تو عويين تلو واغا هندي لعبي 10 شح ايش زي تلعوي مالتي ما خلاي شد شش وعته تما اخلاي الناس حمش ايش حمشته عدي فلالدي هو ايش واقوم كفت عدي كم اللي خنا عدي في نرا دو اصي ناي وقرا ايش توم عدسي تاي فلالايم تماطال عفر ناي دغوا عفرنا دغواش تاي ابس قوم لوطني ودي على عبيتهم ايني تعويل بال تصبق البال سغا زي لعبي ايش كاب تعدي مصيسو عفر مالتي سو تواغو اندي هايسو 10 حدث تي 10 ايش زدوا تايل تقطقط البالني زمكتيو بتلي تقطقط شيلي تقطقط تاي فلالي تقطقط
والسجا بزحنيهم تم تقطقطه تم اللي تقطقط خد اسلو اليوم انتي وعلو انتي كاب تحدش عمت نورا بدعمت وي كاب لحلف النورا ودعمتي هزتاي وسخ دو قنيسو حزبه وسخيلهم خيريلهم ما طال مالتي اوكي شي يغني لنا شي روحو صف دعمت امين تعلل